بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا إن شاء الله غنكملو كالكول انتغرال بارتي 1 وصلنا في ساتيام كا. أو ساتيام كا غنسميوها بلوز أو موان يعني خصني نزيد شي حاجة ونقص شي حاجة. أو إمتى كنفكر في البلوز أو موان إلا بالك دوغري ديال النيميراتور كيساوي دوغري ديال دينوميناتور. ناخدو مثال par exemple j'ai i égale l'intégrale les bons راه ماشي مشكل ناخدو par exemple j'ai x plus 1 sur x plus 3 dx d'accord نقولو مثلا 1 et 2. alors اول حاجه كنلاحظوا بان الدوغري ديال النيميراتور بحال الدوغري ديال الدينوميناتور. الدوغري ديال الدينوميناتور سي 1 الدوغري ديال النيميراتور سي 1. دونك انا كنفكر في البلوز او موان. شنو هي البلوز او موان؟ شحال خاصني نزيد على النيميراتور باش يولي هو دينوميناتور. يعني هاد الكتبه هذه اللي كاينه تحت يعني x بلس 3 هذه اللي كاينه هنايا خاصني نحاول نرجعها للفوق. اذا سهله بزاف، هو في الاصل كاين بليزيور ميثود نحاول ناخذ الاسهل. اذا عندنا i ايكال عندنا 1 et 2. شنو كنحطو الدينوميناتور سي x بلس 3 dx داكوغ. كنحط انا x بلس شنو كندير؟ كنشد هذا كانت عندي هنا 1 داكوغ، كنشد هذا كنقصو من هذا داكوغ. الوغ 3 موان 1 هي 2 دونك غندير بلس 2 موان 2 نزيد جوج ونقص جوج. الوغ الا جمعتو هاد شحال تولي عندنا دونك i ايكال 1 2 1 بلس 2 هي 3 x بلس 3 موان 2 سور x بلس 3 dx. شنو كنديرو من بعد؟ كنديرو سيباراسيون دونك 1 2 x plus 3 sur x plus 3 هي 1 moins 2 sur x plus 3 dx داكوغ. الوغ شنو غنديرو من بعد؟ نقدروا نفرقوا الانتيغرال لان هذه غتخدم بطريقه وهذه غتخدم بطريقه. دونك الانتيغرال دو 1 2 تبقى 1 dx موان هنا كاين واحد الموان متنساوش هادشي الله يسر عليكم 2 x plus 3 dx 1 2. الوغ شنو غنديرو من بعد؟ هذه سي كالكا قلنا عندنا 7 الحالات، هذه الحاله السابعه. هذه الانتيغرال ديال 1 راه هي اكس دونك اي ايكال هذه هي اكس لي بورون سون 1 2 موان. هذه سي كالكا هذه الحاله ديال الاولانيه ا سور بي لا بيسونس ان. هذه الحاله ديال ا سور بي لا بيسونس 1. شنو قلنا؟ كنديروا الديريفي ديال هذا واش هو هذا ولا لا. دونك اذا كان الديريفي ديال هذا هو هذا كنفكروا في الالان. شحال الديريفي ديال اكس بلس 3 هو 1. شنو عندي هنايا 2 دونك 2 غنقول ليه يخرج برا. شكون يعطى الحق يخرج برا؟ هو دي اكس. دي اكس كيحضر غير لي زيكس ما كيخليهمش يخرجوا برا. الوغ هذوك 2 ما عندنا ما نديرو بها دونك شنو نديرو؟ نخرجوها برا تولي موان 2 لانتيغرال 1 2 2 1 اكس بلس 3 دي اكس داكوغ. دونك اي ايكال جو remplacement 2 moins remplacement de 1 تولي 2 moins 1 هنايا موان 2. الوغ بويسكو الديريف دو اكس بلس 3 هي 1 هي هادي دونك هادي هي الفونكسيون الان هي 1 2 ديالاش اكس بلس 3 بريم سور اكس بلس 3 دي اكس. دونك اي ايكال 1 موان 2 هي 1 موان 2 هتولي الان الله يرضي عليكم فالور ابسولي اكس بلس 3. ما تنساوش لي فالور ابسولي الله يرضي عليكم داكوغ. اش تولي عندنا هنا دونك اي ايكال 1 موان 2 et on remplace 2 plus 3 est 5 ln de 5 1 plus 3 est 4 ln de 4 d'accord. donc i égale 1 moins 2 ln de 5 sur 4. mais كاينه واحد لا رومارك هنا قبل ما نديرو بليز او موان خصها يكون عندهم هنا ميم كويفيسيون هنا 1 1 2 2 3 3. اجي ناخذ شي مثال اخر ما يكونش عندهم ميم كويفيسيون داكوغ. ناخذ اكزومبل نيميرو 2 ما يكونش ميم كويفيسيون. عندي باغ اكزومبل جي ايكال ناخذ سي 2x بلس 3 هنا 3x موان 1 دي اكس. الوغ هنا سي كالكا هادي ساتيام كا. اذا كيفاش كنميزو ساتيام كا كنلاحظ بان الدوغري ديال هذا هو الدوغري ديال هذا. الدوغري ديال النيميراتور بحال الدوغري ديال دينوميناتور. يعني الانتيغرال العادي خاص ديما يكون الدوغري ديال النيميراتور الفوقاني صغر بالدوغري ديال
تحتاني بواحد. مثلا عندي لا بيسونس 2 الفوق تكون لا بيسونس 3، عندي لا بيسونس 10 الفوق تكون لا بيسونس 11، عندي لا بيسونس مثلا 50 تحت تكون لا بيسونس 49. ديما الانتيغرال العادي يردوا بهذا التكنيك هذا، كيكون الانتيغرال التحتاني صغر من الانتيغرال ديال الفوقاني. لي بورن مابقاوش مشكل، نبقاو حتى الاخر نديرو لي بورن. واش كنلاحظوا هنا عندنا ميم بيسونس، اذا شنو غنديرو؟ خاص اول حاجه نقادو هاد لي كويفيسيون. دونك سي سامبل، شنو كندير بلا ما نقوي عليكم؟ هاد 3 سور 2 كنخرجها برا بحال هكا بلا ما نقوي عليكم. هاد 2 كنضربها الفوق، كنضرب الفوقاني في 2 تولي شحال؟ 6 اكس موان 2، والتحتاني كنضربو في 3 تولي 6 اكس بلس 9 دي اكس. فهمتو التكنيك؟ الوغ اش كنا كنديرو؟ هاد 3 دومي كنخرجوها برا هنايا، هاي حطيناها. تحتاني كنضربوه في النيميراتور، الفوقاني كنضربوه في الدينوميناتور. حنا قادين عليهم اشنا هو لي كويفيسيون. اش خاصنا نديرو؟ كيفاش هاد 6 اكس بلس 9 نكتبوها الفوق؟ قلنا سي سامبل، دونك سي 3 دومي. لي بون قلنا راه ماشي مشكل، رومبلاسمون. الوغ اش كنديرو؟ كنكتبو 6 اكس بلس 9 هنا 6 اكس، قلنا كنشدو هاد 9 نقصوها من هاد موان 2. عقلوا هاد التكنيك الله يرضي عليكم. بعد ما تكون سالبه راه تكون صعيبه. اذا 9 موان 2 هي شحال؟ هي 11. دونك غنديرو موان 2 بلس 11 موان 11. فهمتوا كيفاش درت ليها؟ اذا نكملوا على بركه الله. دونك شحال كيساوي جي؟ الله يستر عليكم. جي ايكال 3 دومي l'intégral. Alors 6x moins 2 plus 11 هذه هي 6x مالها plus 9 moins 11 sur 6x plus 9 dx. عندك شي براس مشي يخصص لهذه مع هذه؟ لا الله يرضي عليك. دونك جي ايكال 3 دومي، غندير سيباراسيون هذا على هذا هي الانتيغرال، مي ردوا البال هاد 3 دومي 1 moins 11 sur 6x plus 9 dx. اذا شنو غنديرو في هاد الحاله هذه؟ غادي نديرو لا سيباراسيون ديال الانتيغرال. هذا نديرو الانتيغرال بوحدو هذا بوحدو، حيت كل واحد كيخرج ميثود بوحدو باش متصعبش على راسك. مي ردوا البال عافاك هاد لو ميشون نيميرو 2 كنا كنقولوا في لي فيديو السابقين ميشون هو لو موان. لو ميشون نيميرو 2 سي لو كويفيسيون. دونك تولي شحال؟ 3 demi l'intégrale 1 de x moins 3 demi l'intégrale 11 هنا شنو 6x plus 9 dx. Donc فرقنا l'intégrale ونشرنا en même temps 3 sur 2. Alors donc j égale هذا 3 demi l'intégrale de 1 هي x. d'accord. ناخدو مثلا هنا 1 2 واخا 1 2 1 2 etc 1 2 هنا 1 2 هنا 1 et 2 1 2 واخا. داكوغ لي بورن ماشي مشكل غير التعويض. موان الوغ شنو الحاله من الحالات هذه؟ نفس الشيء، هذه حاله ا سور بي على بيسونس 1. الا كانت لا بيسونس ا كنفكروا في الالان الا تحققت لا كونديسيون. شنو لا كونديسيون؟ الديريفي ديال التحتاني واش هو الفوقاني. شحال الديريفي ديال التحتاني؟ هو 6. شنو عندي هنا 11. واش انا عندي غرض ب 11؟ دونك نقولها كواوت تولي شحال 11 خرجنا برا تولي 33 sur 2 l'intégrale هنا 1 6x plus 9 dx. كاين اللي غايقول لي وا مسيو تات ام عندنا ما نديرو بحنا بغينا 6. علاش بغينا 6؟ كيقول لك ان الديريف ديال 6x plus 9 هي 6. ساهله بزاف. الو اش غنديرو في هذه الحاله هذه؟ غنضربو هنا في 6 و ميم طون كنخرجو للمقلوب ديال 6 لانفيرس. فاش ما ضربتي هنا كتحط برا لانفيرس. واضح هادشي؟ très bien. Alors je remplace ici هنا 2 moins 1 هي 1 تبقى غير 3 sur 2 moins 33 sur 12 هنا 1 2. Alors سالت هذه ندير هذا كان 6. donc c'est une fonction ln, mais s'il vous plaît n'oubliez pas la valeur absolue. الله يرضي عليكم la valeur absolue. Donc j égale 3 sur 2 moins 33 sur 12 et le remplacement 6 fois 2. Alors 6 fois 2 هي 12 plus 9 هي 21. Donc ln de 21 moins ln de 6 fois 1 6 plus 9 هي 15. Remplacement là تعرفوا لي bien sûr تحقروا عليه moins 33 sur 12 ln de 21 sur 15. و 21 sur 15 كتختزل. اذا هذه الحاله الاخيره في الانتيغرال. اذا شفنا الحاله الاخرانيه هي 7 كان الله يرضي عليكم. هاد لي 7 خصكم تضبطوهم
ديال بصح ضبطو مزيان باش ممكن ندوزو لانتيغراسيون باغ بارتي. اذا الفيديو القادم ان شاء الله غنشوفو لانتيغراسيون باغ بارتي. اذا كنا وقفنا حنا حد الان غير وقفنا في كا كونديسيون، دابا غنشوفو بي هي البروبليم من بعد انتيغراسيون باغ بارتي الفيديو القادم باذن الله. وكنستسمح بزاف على الغوطار ديالي على شحال ما شي فيديو. اذا ان شاء الله نوعدكم غنبداو بريباراسيون ان شاء الله، وان شاء الله نتمنوا تجيبوا لي 20 بغينا لي 20. الله يوفقكم، مي بون كوراج.